أوصيكم بالوحدة الوطنية، أوصيكم بالوحدة الوطنية. لذلك احنا لما نتكلم عن تضامننا مع مسلم البراك ومع الشباب المساجين هي نقطة البداية. وأنا بس أحب أذكر لكم شغلة تاريخية. أنا أعلم أن البعض متشائم من الوضع في البلد، مستاء من وضع البلد، ويبي يغير. هذا الأمر لامسناه في الدواوين في الأماكن العامة لما نلتقي مع الناس، وهذا ما صار خافي على أحد. الكل يعلم أن الوضع في البلد الآن الكل مستاء. هذا المجلس مجلس صوري، هذه الحكومة الفاسدة اللي تعتقد أنها بالأساليب الأخيرة اللي سوتها أنها راح تخضع إرادة الشعب الكويتي بسحب الجناسي، بالملاحقات السياسية، بالمضايقات. هذه الأمور راح يتعداها الشعب الكويتي. لكن أنا بس أحب أركز وبين للجميع نقطة مهمة لازم تكون واضحة، خصوصا للفئة المتشائمة من الوضع في البلد. في بداية الحراك، أتكلم عن الحراك مؤخرا، في بداية الحراك ب 2008 تحديدا في شهر 9 بدأ الحراك تحت شعار ارحل يا ناصر، للمطالبة برحيل رئيس الوزراء. في بداية هذه التجمعات كان العدد لا يتجاوز 100. على مدى 3 سنوات، هذا الكلام موجه للمتشائمين من الوضع الحالي، بعد 3 سنوات من شهر 9 2008 انطلقت حملة ارحل يا ناصر. رحل ناصر في شهر نوفمبر 2011، 3 سنوات و3 شهور تقريبا. فالحراك يأخذ مراحل، الحراك يأخذ مراحل. لا حد يعتقد انه والله بمجرد الدعوة الناس، لا، الناس مستعدة ان تخرج وراح تخرج بإذن الله. وأنا أعتقد ان هذه الدعوة، بداية لقاءكم الأمس وقبل أمس والليلة والدعوة الكبيرة ليوم الاثنين القادم هي نقطة التحول. وأنا أقول بصوت عالي أن في مكونات في الحراك، أهم مكون المكون الشبابي. أنا أعتقد بدأوا الشباب وقاموا بالدور اللي عليهم، ما قصروا وتداعوا إلى تجمع كبير يوم الاثنين. لكن يبقى الدور الآن على التيارات السياسية والقوى السياسية. يجب أن تجتمع وتتسامع على الخلافات، لأن الكويت أكبر من خلافات التيارات السياسية. يجب أن تجتمع القوى السياسية في أقرب وقت وتتسامع على الخلافات وتضع الأهداف. حنا في كل حراك ترى الأهداف تختلف. كان في فترة من الفترات ارحل يا ناصر، نريد رئيس وزراء جديد بنهج جديد. الآن أعتقد أن اللي قاعد نسمعه متداول ومقبول عند الشعب الكويتي أن في أهداف 4 لا يمكن نتخلى عنها، وفي اتفاق عام. لربما البعض عنده أهداف أخرى، لكن هناك 4 أهداف في اتفاق عام عليها من جميع الأطياف، حتى الأطياف اللي ما كانت في الحراك بالفترة السابقة. الهدف الأول إسقاط المجلس، الهدف الثاني إسقاط الحكومة، الهدف الثالث إسقاط القضايا السياسية على جميع معتقلين الرأي، الهدف الرابع إيجاد نظام انتخابي غير هالنظام هذا. فأنا أعتقد هذه ال4 أهداف ما حد يختلف عليها لانتشال وضع البلد. لذلك أنا أحمل التيارات السياسية والقوى السياسية في البلد أنها يجب عليها أن تقوم بمسؤولياتها الوطنية، وأن تجتمع فيما بينها وتتخذ خطوات. بداية الحراك الجديد، وأنا أقول للسلطة وهم يعلمون ويعرفون أعدادنا ويخشون من الهاشتاج اللي انطلق، وهذا بإذن الله راح يتحقق بإرادة الشعب الكويتي، هاشتاج 100,000 راح يتحقق بجهود أبناء الشعب الكويتي. اليوم الكل مستاء من الوضع. هل يعقل أن مسلم محمد البراك الآن في السجن؟ هذا الرجل الذي دافع عن الشعب الكويتي ودافع عن المال العام يوضع في السجن. وهل هل يتقبل الشعب الكويتي أن من هو الآن متهم أمام النيابة العامة من قبل شيخ من ذرية مبارك بتهمة قلب نظام الحكم، وهو جاسم الخرافي وناصر محمد، يقعون خارج السجن؟ وغيرهم كثير. حنا ما شفنا ولا واحد من القبيضة ومن غيرهم من الفاسدين دش السجن
لكن إذا تعتقدون أن سجن مسلم كسر لإرادتنا، لا أقسم بالله، أقسم بالله إن إذا كان مسلم في السجن فحنا كلنا مسلم. وأنا أقول كلمة أعتقد كل واحد واجه هذه الكلمة. عيالكم الصغار، عجايزنا. أنا كذا واحد من النواب الأغلبية كلمني يقول لي أمي تقول لي خليته مسلم. قلنا لا ما خلينا، قالت نبيكم تطلعون بأسرع وقت. حتى عيالنا ليش خليته مسلم؟ ما حد راح يخليه. ومسلم إذا كان في السجن فبرا السجن 100,000 مسلم. كفو يا ابو كفو يا صدر الخامسة، كفو. وإذا كنا حنا فعلا زعلانين ولا حنا متصورين إنه مسلم بالسجن، لكن عزانا شيء واحد، إنه مسلم وهو داخل السجن. هذا بالنسبة على مستوى شخصي. كل زعيم سياسي مثل مسلم البراك يجب أن يتوج بهذا التاج، وهو السجن في ظل هذه الحقبة. مسلم إذا كان بالسجن أفكاره برا السجن، ومسلم وأنا أقول للفاسدين اللي كانوا ولا زالوا يسعون إلى إبقاء مسلم في السجن، مسلم إذا طلع من السجن راح يكون أقوى من قبل. كفو يا ابو. ومسلم ما هو من الناس اللي إذا سجنته وطلع من السجن قال فمان الله، لا. مسلم في كلمة أنا دائما أقولها بمسلم، هذا الرجل يعشق المواجهة، مواجهة الحق ضد الفساد، ولا يخاف في الله لومة لائم في أمور كثيرة. أنا على مستوى شخصي كنت في الفترة السابقة قريب من مسلم، رجل تعلمت منه أمور كثيرة وهذا شرف لي. مسلم في فترة إعادة الخطاب، لما قلت راح أعيد الخطاب مساكن، يمكن هذه الحقيقة قلتها في قناة الراي، عفوا في قناة عالم اليوم. مسلم مساكن قال ما أطلب منك تعيد الخطاب، أرجوك. والكلام هذا كان في مكتبه تحت. قلت له يا أبو حمود أنت قمت بدورك، وأنت لما ألقيت الخطاب اللي الآن البعض يقول نختلف ونتفق في مضمون الخطاب، الكل صفق في ساحة الإرادة والكل حمل هذا الشعار. نعم قلناها في السابق ونقولها الآن، الأمة مصدر السلطات، ولا نقبل بالتعدي ولا نقبل بالحكم الفردي. فلما كلمته قال لي خالد لا تفهم، أنا رجل اخترت قدري، وأنا ما قلت الخطاب هذا من عبط، أنا لمست هذا الخطاب في عيون الناس، هذه العبارات أخذتها من الناس في الدواوين، فأنا جيت أقول خطاب الأمة. في بداية قلت باسم الأمة، لأن هذا الخطاب اللي حسيته في قلوب كل الكويتيين. قال لي ما تقول الخطاب لسبب أني أنا من أتحمل هذا، ولا تفهم أن مسلم البراك أراد الاحتماء بغيره. قلت حقك يا أبو حمود، حقك أنك تقول الكلام، لكن ما لك حق تفرض علي. أنت قمت في دورك في إلقاء خطاب تاريخي، كل هذه الأحداث راح تنسي، السجن والاعتقال، لكن راح يبقى هذا الخطاب التاريخي في منعطف الحياة السياسية في الكويت. لذلك أنا قلت عليه مسؤولية، وجميع من عاد الخطاب كان علينا مسؤولية سياسية أن نقف مع هذا الرجل، لأن نرى في مسلم البراك إن رجل يحب الكويت. قدر مسلم وضع في السجن لأنه يحب الكويت. مسلم عرضت أمامه قضايا كثيرة لضرب الوحدة الوطنية، وكان أول شخص يحافظ على الوحدة الوطنية. لو تسأل أي مكون من مكونات المجتمع، احنا اليوم لما نتكلم عن مسلم ما نتكلم عن شخص عادي ولا نمجده، لكن ننزل الرجل منزلته. اليوم مسلم تعدى الحالة العادية، مسلم رمز سياسي شاء من شاء وأبى من أبى. وهذه الرمزية ما كسبها مسلم من فراغ. لما نقول مسلم رمز سياسي ونفتخر بهذا اللقب لمسلم، ما نقولها من فراغ أو عواطف، نقولها من حقائق. هذا الرجل تجاوزت قضاياه 100 قضية. هذا الرجل في كل قضية، صلحوني شباب الحراك اللي قاعد يسمعوني، في كل قضية لأحد شباب الحراك أول واحد موجود في المحاكمة هو. نعم.
هذا الرجل لأي قضية رأي عام أول من يحضر، وتذكرونه في ساحة إرادة وفي المسيرات أول واحد، لم يتخلى عن الشعب الكويتي. لذلك أنا قلت تصريح قبل 3 أيام، قلت مسلم البراك في رسالة لك يا أبو حمود في سجنك، وأنا أقول الكلام وأنا على ثقة إن مسلم ما خذل الشعب الكويتي، والشعب الكويتي بإذن الله لن يخذل مسلم البراك، وإن غدا لناظره قريب. لأني أعلم وأعرف شنو قاعد يصير الآن في الكويت. أعلم أن الناس الآن تتداعى ليوم الاثنين القادم، وبإذن الله سوف يكون جمع أكبر مما قاعد يتصورون. وهذا الجمع الاثنين ما هو نهاية المطاف، في النهاية احنا عندنا قضايا وأهداف عامة أعلناها، لكن أنا أقول يوم الاثنين هي نقطة بداية ونقطة انطلاقة الحراك الجديد. أنا في ختام أسف على الإطالة، ولكن أنا أبشركم إن بإذن الله الحراك عائد، ولن نترك الكويت، لن نترك الكويت لهذا المجلس الصوري، كفو. ولن نترك الكويت، كفو. ولن نترك الكويت لكوبان كفو وربعه. كفو. والله ما نتركها لهم، كفو. والله ما نتركها لهم. نعم بالفترة السابقة كان في هدوء لأسباب، لكن لا يعتقدون لو هددونا باللي يهددونا فيه والله نجيهم لو زحفا على الأقدام. كفو يا أبو بدر. إلى أن تعود، إلى يا أن أبو بدر. تعود الكويت أفضل مما كانت بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله كفو وبركاته. يا صقر الخامسة. كفو.